ابويا والله تعبت، مليت اني. هذا جبتني وطيتني اياه بس يدمغ علي ويقتل بيه، وانا مرة هسه حامل شلون اجيب؟ والله مليت من هاي العيشة يا ابويا. ابويا شكو هو هسه انتم شنو السالفة؟ هو انتم اثنين بنفس البيت، لا عندكم جنة، لا عندكم مثلا وحده وياكم تشارككم وتسوي لكم المشاكل، هو انتم بس وحدكم بالبيت. ابويا ما يصير هيك، رحمه لوالديك، والله مليت انا، كل يوم وياك كاتني، كل يوم وياك كاتني، شنو انا؟ اي مو انتم هسه انتم بس اثنين نفرين بالبيت، شكو؟ يعني هو الزواج، العيشة، الاستقرار، الراحة بالبيت. بس مو هيك، هو ما يتفاهم، ما يجي باسلوب. يعني خاف انت ما مداريته. لا والله مداريته، والله كنت مداريته يا ابويا، كل شيء بسويت له. والله مليت من يمه، والله اذا جت ايام جيت ادشه واخلص منها هالزباله. والله غلط انت مقدمه، اقلك غلط، شنو هالحكي؟ فوق الطيب انت ترديني تعبيني؟ والله راح اموت. فوق الطيب انت. ليش انت تردين تموتيني؟ والله مليت من عندكم وانتم نفرين بالبيت. شنو هالعيشه هاي؟ ما تقولي شنو هالعيشه؟ شيء مو صحيح اللي تردين تسوينه، كبر عقلك وتكوني اللي الشيء واضح عليك وانه تحمين رجلك، فهو اجى خلينا احنا نغير الموضوع ونسولف وياه بالتي هي احسن. يلا بنيتي قومي، يلا قومي وان شاء الله لسانك ان شاء الله بنيتي. يا اهلا وسهلا. يا اهلا، هلا عمي، شلونك؟ اهلا وسهلا، شلونك؟ زين، استريح عمي. الله يخليك. اليوم نورتنا عمي، شو اخبارك؟ ربي يحفظك عمي ويسلمك. شنو شو لا مي لا شك، لا احنا بعد من اهل البيت، وانت وليدي وذيك بنيتي، واحنا ان شاء الله ماكو اختلاف بيناتنا. والله نورتنا عمي اليوم. فدوى قلبك عمي، اقول لك عمي يرحم والديك، يرحم والديك، هاي مرتك وانا اعطيتك اياها على سنة الله ورسوله، انت المفروض تحميها، تحبها، تداريها، انت هسه هي بنيتك مثل بنيتك على وشك ان يجيها طفل، شلون تريد تجيبوا هاي الظروف انت جاي تسوي وياها؟ عمي رحمه على والديك، وانا شو مسوي؟ لا مقصر وياها من جهة فلوس، بيت عندها، سيارة عندنا، راتب عندنا، يعني شنو بعد انا؟ وهي كانت بس وحالاتها عندك واخذتها انا وعيشتها وكبرتها. والله يا عمي انت هماتين مثل وليدي، الفلوس شيء جانبي والحياة شيء جانبيه، اهم شيء بنيتي اريدها تعيش عيشه مرتاحة حتى يجي ابننا ونحتفل به ويكون فخر لنا ويكون سند لك، باكر عقبه يعينك. انت اهم شيء ما تمد ايدك عليها. لا وين ما مد ايدي عليها، لان انت تحبها مثل وليدي وانا احبكم، فخلي حبنا يكون واحد يا بعد قلبي. بعد ما اوصيك عمي، لا يرحم والديك. الله يخليك. تعال بنت القندره تعال. عرفتي شكو راح قايله لابوك، قايله له ما ادري يضربني ما ادري شو يسوي لي، هو لعد شلون جاي يشتكي لي؟ ليش جبتك من الفقر وعيشتك جاي تشتكي لابوك؟ على ابوك لا حتى ابوك. قلبي شلونك؟ والله الحمد لله. لا ما بي شي صوت، هاي بنت القندره موتتني والله العظيم، لعبت روحي، لا مثل الزلم عايش، ماي العالم كلها تزوجت. فدوى اروح لك اريدك انت حياتي، بس خل اشوفك وقت اشوفك ما تقولي والله طاق قلبه عليك. سيارة وبيت عندي ونتزوج ونخلص من هاي العيشة، طلقها هاي اخلص منها. هو ما واقف شي بعيني، بس ابوه خطيئة رجال فقير وهم عايشين علي، يعني انا ادز لها مصرف دائما بيده، هو ما يقدر وتعبان الوحيد لاهله. يعني ما عنده لا ابني يعينه لا ابني، شو اسوي؟ لما تقولي والله لعبت روحي. انا اريدك انت، انا غير اموت عليك، وش عندي غيرك؟ انا هيك مقابله، والله حتى من انام بالليل ما انام بصفها، انا انزل جوا بالغرفة جوا انام. يا معود اتخبل من الشكل، انت تروح لك فدوى النسوان يا بعد روحي. الله عندي شوي خبرك، هاي الططوه جت يم. يلا حبيبي هلا. لك والله موتتني، والله خبلتني، عيشتني بالذله، والله ما يصير هيك، لا تحترمني احترم الطفل اللي بداخلي، والله ما يصير هيك، البيت لو يصير بعد من ذهب ما اطب له، روح ولي روح. زواجك مو لعب، فكر لها يا ابن الناس. خلي عندك ضمير وشوية احساس. انطيتك بنت تسوى هالف راس، هاي بنت بيتك وخليها فوق الراس. يا ابن الناس يا ابن الناس، هاي امانه وعيب تنداس، هاي امانه وعيب تنداس، هاي امانه وعيب تنداس.